كتقلبوا على les packs clinique، بنات، ولاد او شي cadeau ديزو الكلام، عندنا لكم مجموعة ديال les packs 20 pièces، 10 pièces. اجيو اكتشفوا معنا شنو كاين في ال pack. بالنسبة les packs ديال 20 pièces، اختاريت لكم هذا ديال الولاد، وديال 10 pièces اختاريت لكم هذا ديال البنات. المهم غادي نحلو باش تكتشفوا معنا شنو كاين. هذا ال pack ديال 20 pièces، هذه la couverture ديالو، راه فيها ال cape هنايا، وكاين ال cape de bain هو هذا، وكاينه لبسه grenouillère فيها des moufles intégrés، يعني هادو كيتقلبوا كيوليو des moufles. هادو راه كلهم coton 100% et bio organique. هذا بالسريويل ديالو، وعندكم لبسه اخرى عاود بالسريويل ديالها. donc هنا كاينين جوج لبسات في grenouillère، هي ثلاثة لبسات، هذه ديال 3 jours ديال la clinique. les bonnets راه مدوبلين جوج، les bavoirs تا هما راه كاينين جوج، كاين les brassières الاولانيين ديال التحت كاينين تا هما فيهم جوج ب les manches، عندك les moufles كاينين تا هما جوج، و déjà عندك les moufles في البيسات. chaussettes ها هي تا هي، body demi-manches بطريطقات، body ب les manches croisées et serviettes. هذه بالنسبة لل pack ديال 20 pièces. بالنسبة لل pack ديال 10 pièces بنات، انا غير اختاريت لكم، هما راه عطا الله les packs وعطا الله زويوقات. هذه la couverture كما قلت لكم راه bio organique، يعني الصباغه ما داخلش فيها les produits chimiques و coton 100%. هذه غتكون البيسه، هادو كما قلت لكم راه des moufles intégrés، غتكون البيسه بالسريويل ديالها هو هذا السريويل، شي حاجة راه impeccable. grenouillère ها هي حتى هي. عندنا سيدي chaussettes ها هما، les bavoirs كاينه هادي، هذا body demi-manches، bonnet، serviette et brassière ديال تحت. هادو بالنسبة les packs. كما قلت لكم راه عندنا مجموعة ديال les packs بنات اولاد، 10 او 20 بياسه. اللي بغى شي حاجة يجي عندنا المكازا حنا في المعارف، بامبينيز بيبي في المعارف، زنقه ابو اسحاق الماروني، او يتواصل معنا في le site bambinisbaby.ma. Bambinis.